معكم هند سلامة من مجلة الإسكندرية. تسلم اللواء محمد الشريف محافظ الإسكندرية أمس الخميس وثيقة حقوق الملكية الفكرية والكتب التوضيحي الخاص بمشروع الهوية البصرية لمحافظة الإسكندرية، وذلك بمقر الجامعة الألمانية بالقاهرة تنفيذا لتكليف الرئيس السيسي. جاء ذلك بحضور كل من الدكتور أشرف منصور رئيس مجلس أمناء الجامعة الألمانية بالقاهرة، والدكتورة جاكلين عازر نائب المحافظ، والدكتور ياسر حجازي رئيس الجامعة الألمانية. وقال المحافظ إن استلام حقوق الملكية الفكرية لمشروع الهوية البصرية هو نتاج عمل استمر أكثر من سنة منذ توقيع بروتوكول التعاون بين المحافظة والجامعة الألمانية في فبراير من العام الماضي.